يا ولد ما يتفاعل وما يضرب دايم عشان ضرب ضربة واحدة ضاعت اللوكيشنات كلها. ان الله يصلحك يا هذا السلطة اماكنك اللي ما ادري ايش تبغى. اسمع اخر عند السدة اسمع انا اتكلم والله ما ذا محلنا والله انا شوف انا جالس في الكوشنات كلها بعد والله صبرنا عليك والله اني صادق اني صادق حتى توني استوى مخي يقول ايش جلتك يا ايش الجلسه والله اقول والله جلستكم على شبتنا ولا تبل لي ودري راسك رايح جاي ما ادري وين تجي كذا كويس مني ازرق مع ابيض مع الجدران البيض واجي وازرق مع اللمبات اللي قايته كذا ما شاء الله تبارك الرحمن يا اخي طيب لا تنشدني شكرا على ما سويته اه صار تنشد الرجال عن سالفه اسجد رجع عن سالفه تقاطع اي تنشدني ما قاطعت يا باللعبان ها شوف الرجال قاطعتك وما قاطعتك ما قاطعتك لا بتاخذ حق الباطل ايش تبغى والله ايش عليكم الصراحه انا لو اني اخطي صدق علمت مو كان كذا جمل تعال اعطيه على جنب مو كان مخطي لا خلاص يا رجال بدكم تشدوا ما اجيش بس يلا يا ابو تفضل يا وانا اخوك لا يا طول عمر يا ما تقول ما بطيت لا بطيتكم اسمع أسلم أسلم والله العظيم هو صالح والله سولف نسمعك والله اللي بطت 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 خلاص آخر كلمة قلتها بطت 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 كلمتك خلها صدق لا تجي تكذب يلا خذ معودك على تكذب يا باللعب أنا يلا يلا كمل يا أبو أتكع عطنا سوالف إي والله يحسبك طلعت فاصل يحسبك إنك طلعت يا رجال أنا ما بشارك عليكم أنا أشارك على بالصباح مش ولا انتم وين راينا لكم من اليوم حنا لا اسمع سالفتي هذا والله أنا كل ما جاء في جلسه اني خربها من هو علي لا انت البلمن بالجلسات اللعب لا البلمن من جاي يسولف ما مين قاعد تشوفه قاعد يسولف مع الثاني انت لا انت وانت والله ما يخرب لا انت ملعبه لا تكون والله انت ملعبه بالله اقول الصح صدق والله اقول الصدق انت مو بعلم لا ثاني مره ولا ثالث مره انا احب السوالف الزياده الراكده اللي يطعمونها الرياجيل ونطعمها من الرجيجيل قاعد تقول قصيده ما حلقك ما وقف وانا نايم صوتك هنا ما سمعت سالفه واحده يوم اجي الجدران يوم اقول لك هذا اسقاط علينا يا يوم اقول لك ابو سعد قاعد تقاطع ابو سعد تو بدا في السالفه وانت ابو سعد عن السالفه ابو الصباح لي صقع براسه عقب يا دوخني والله ما شوف سدوا هو بيروح عنده شيء هو بيروح عنده شيء تقام بيروح كنا ذا والله انك سوسة بعد انت ترى لا مسكين والله انك سوسة يا ولد ما تويت شيء يا ولد والله انك سوسة اصلا ما بغيت اصحى